Assalamu alaikum. Donc, je trouve la partie intérieure de la DS3 Crossback. Donc, on est. Je trouve le coffre. Là, un détail. Aujourd'hui, Nini Thallo en fait le coffre. Il n'y a pas une commande à distance, donc on est obligé de faire من هنا بجنب الجواري. هنا خاطر ثم الكاميرا. نشوفوها. Voilà, que je vais faire la caméra. وبجنبها ثم la commande d'ouverture. Donc, نحلو لهنا. هذا الكفر تاعنا. هنا كما قلت بالنسبة للإكستيريور. Le coffre ne change pas, elle est en full électrique. Par rapport à la version thermique, il n'y a aucune différence au niveau coffre. Donc les batteries, en fait, sont موجودين في على البلاتفورم اللوطة. Donc ما ياخذوش بلاصة كبيرة. الكوفر تقريبا نشوفوه اللي هو يشبه برشا كيما في الليسي الاخرين تاع 208. دونك هنا خاطر هما يبارطاج لا ميم بلاتفورم وهي طولها 4 متر و11 سنتي. دونك هوني في نفس الكاتيجوري. دونك باش نلقاو روحنا في تقريبا في نفس الكوفر تقريبا 300 لتر. هنا باش نشوفوا حاجه اللي ما فماش رود سكور طون نفسروا علاش واحد شويه. En fait, puisque les batteries sont placées ils ont changé le train arrière. Un train arrière, le train arrière par rapport à la version thermique. Donc, ce n'est pas les mêmes trains arrière que la version électrique que la version thermique. Je vois la banquette 1 tiers, 2 tiers. Voilà, je vais vous dire juste حاجة باش تذكروا كيف اللي هي الحق قريبة برشا لل 208 بهالحكايه هذه خاطر يا با دو بلانشي بلا. دونك ثماش دو نيفو في البلانشي عاملين ان سول نيفو حاطين جوست اذا كان نستحق باش نكبر شويه الكفره وكانت نهبط ان تير ولا دو تير الاخرين وهمش عاملين ان نيفو سوبيريور باش نربح تولي بلا يطلع يولي كما نقولوا احنا هكا معناها كما ريناو في دوت رياليزاسيون. باهي باش نشوفوا تاع كوتي فينيسيون باسكو دي اس سو بوزيسيون في وضعيه معناها في وضعيه اللي هي لو لوكس على فرونسيز. نشوفوا لي ديتاي باش نشوفوا هنا ديسان جلوبال نتاعها. نشوفوا اللي هي الكوفر هنا كله اللي ريفوتو. هنا نشوفوا لو ريفيتمون كامل هنا الكل. دونك طلعنا شويه بارابور لي ستاندار اللي مستانسين بهم في لي رياليزاسيون الاخرين تاع بيجو سيتروين. دونك هنا طلعنا شويه en qualité. بطبيعه الامر هنا عندي هذا مغلف باش عطاه اون هارموني في الديسان الكل. الداخلين كله مغلف نفس الماتيريو. هنا عندنا حاجه اللي ثم لونكراج بتاعي موجود هنا. عندنا حاجه اخرى هنا اللي هي نراو صحيح بتدخل نراو هنا كيلكو فيس نورمالمون في البريمير اذا كان نحب نبوزيسيوني في البريمير مانيش باش نلقى روحي نعمل فيه حاجات كيما هكا. باهي باش نمشيو نشوفوا توا الانتيريور. دونك تنوريكم المفتاح اون باراليل هنا باش نمشيو نشوفوا الانتيريور. هنا وقت اللي نورمالمون نقرب للكهرباء هذوما يتحلوا وحدهم كيما حكينا في الاكستيريور. هنا نشوفوا لو كونتربورت من بعد نشوفوا كيفاش القاعات في وسط الكهرباء. نشوفوا هنا سي ان بو موسي فوق هون. نشوفوا كيفاش معناها اللام تاع دي اس موجوده هنا افيك لي ديسان اللي عرفناهم هنا كاينهم دي ديامون اللي هو بيدو عملوه حتى او نيفو نتاع البواني هنايا او نيفو اوفرتور. دونك ديسان رغم اللي خليو نفس البياس معناها ما عملوا لها ان ديسان هنا كروزي بطريقه اللي هو يشبه برشا للديامون تاع دي اس. هوني utilisation d'un cuir. هوني utilisation تاع كوير. وهوني عندي ان امبلاسمون بور نجم نحط دبوزه ولا اللي هو. وبطبيعه الامر هنا في ان افي 3 دي اون فيت غارق في الوسط
ويمشيوا له هالاربعه خطوط اللي هما هنا والديسان جلوبال كيما حكينا في الاخرين كلهم. بالنسبه لل هنا نشوف الفيتري سون امبولسيون ونشوف قداش كبر البلار من داخل نشوفوها توا بالنسبه كي نبداو واحد قاعد. سينون او نيفو هنا دي جوان نشوفوا لا كاليتي نتاع لي جوان اللي هما انفلوب الباب الكل هكا. ونشوفوا هوني كيفاش زاد لي جوان هنا مع استعمال دي بلاستيك هنايا اللي هما باش يسهلوا لنا تو سكي تنظيف كهرباء وكل شيء. باهي توا نشوفوا كيفاش باش نقعدوا في الكهرباء هذيا واسكو الدخول والطلوع فيها باهي ولا لا. دونك نشوفوا كيف باش نطلع نشوف باش يعطينا هوب. دونك هنا حطيت لي ريغلاج اللي هما دون لي ستاندار. نشوفوا هنايا دونك نطلع باش نجم نقعد ونشوفوا هنايا او نيفو ساقين او نيفو الراس قداش. متبعه هنا عندنا لا بونكيت. عندك حاجه هنا اللي بتاتر ما خموش فيها اللي هي كي تتسيب السنتير سيكوريتي تنجم بعد كي تجي ترجع تلقى اللي هي جات وراء السياج. هنايا لاسيز والله نفس احساس نتاع 208 اما جوست هنا لا كاليتي اللي هي تحسنت. خاطر كيما كان نشوفوا لا فيديو نتاع 208 تراو اللي لاسيز قصرها معناها تبدا قاعد نيفو يوست حتى تمشي لهنا في ساقين مش الكل. دونك هنايا نشوف بون هنا الحاجه البلوس بالنسبه للبلاتفورم معناها كيفاش اللي اكسبلواتي خير هنا اللي هنا اغرق البارتي وين نحطوا ساقينا ونجم ندخل ساقيه تحت الكرسي. سينو نجم نبدا هنا قاعد هكا ولا قاعد زاد نتكا على الكونتر. هنا في الكونتر بورت عندي البارتي اللي مغلفه بالكوير ولا تنجم تكون بالقماش بيان سور. والفيزيبيليتي ماهيش خايبه كمان حتى من هنا. باهي دونك شوفوا هذا شفنا كيفاش لا بوزيسيون اسيز. بالنسبه للبارتي في الوسط هنا نتصور اللي هي نتاع ان انفون دونك دو ادولت ان انفون في الوسط ولا 3 انفون. عندي حاجه اخرى هنا اللي ما نعرفش علاش ما خموش فيها. لا بلوتو هي معموله سافا. دونك نجم هنا ندخل السنتور سيكوريتي باش حتى الوصاني كي يقعد ينجم مش مخدومه بطريقه كبيره. بون اون روتروف زاد هنا ليزوفيكس اللي يتحل بالسلسله. هون عندي بلاصه ليزوفيكس هون. في الوسط هنا عندي بقعه وين نحط حاجه ما تماش لا بريز يو اس بي حتى شيء معناها يعني دي زوديراسيون ريالمون هو البيتاكل نتاعها مش كبير برشا. عندنا دي زومونيير في هذا الكرسي هنا. عندنا لي مونوغرام دي اس معمولين على هنا. نشوفوا هنا اللي السيد دو بافيون لون والداخلين كله معمول اون نوار. حاجه اخرى هنا عندي دي لامب دو ليكتور التالي اللي هما تكتيل هاك شوف ولاد. هنا دي بغا دو مانتيان اللي هما هنا وفيهم ان كروشي وتنجم تعلق حاجه. سينون جلوبالمون هذا هو معناها الداخلاني نتاع الكهرباء نتاعنا. نشوفوا توا القدام اتو سويت. نكملوا مع لا بارتي افون. دونك كالعاده شوف هوني الباب لو تريتمون زاد القدام في نفس لي ستاندار كيما ليناهم في التالي. هنا الحاجه اللي تزيد ثم دي ديفيرونس هنا او نيفو كونتر بورت اللي هنايا نرى لاباريسيون تاع سوربيكور او نيفو نتاع الكوير. حاجه اخرى الريفيتمون ولا اكثر en cuir. Donc هنا ولاو عندي 3 parties qui sont en cuir. هوني بلاستيك موسي طريف انولي. حاجه اخرى اون سبيسيفيسيتي الكهرباء هذيا اللي هي عندي لوي موجوده في الباب ماهيش موجوده او نيفو دو تابلو دو بور. دونك هنا ونشوفوا لا ليزون ما بيناتهم الزوز اون فيت هادي. دونك الهواء يجي غاديكا اوليو باش يعملوها هنايا. دونك خدموا هنايا بالحق فازوا على باهي على الاخر. هنا حاجه اخرى هنا عندنا
في الكونتربورت عندي بلاصه وين نحط ابو زمام واقفه دونك هنا نشوفوا النيفو تاع لو سياج افون هنا لو براسلي اللي شفناه في الدي اس 7 كروسباك شفناه حتى في انسيان رياليزاسيون نتاع نتاع دي اس 3 قبل و دي اس 4 و دي اس 5 دونك ils ont gardé l'esprit هذاك نتاع لو براسلي هذاك اللي يدون سبيسيفيسيتي خاطر الكهرباء ماشيه فيغ لا توندونس مش بريميوم وانما لوكس على فرونسيز ريغلابل موتور نشوفوا جلوبالمون بعد كده نشوفوا المشيره الاخرى مشيره الكوندكتور ونشوفوا الانتيريور نتاعنا كامل مشيره الكوندكتور شنو عندنا دونك نشوفوا دونك هنا ما عندناش ان فيت البيبان على اليمين وعلى اليسار هما بيضهم دونك ثماش لي فيتر الكتريك كلهم شوفوا واش ثم هنا لو سياج اللي ريغلابل موتور الكهرباء تصلح برشا في بلدان كيما لونجلتير جوست يبدلوا الفولون مشير الاخرى وكهو معناها ما عندهمش علاش باش هنا نشوف او نيفو هنا اش عندي الريغلاج تاع روتروفيزور يمين يسار هنا فرانشيسمون دو ليني هنا عندي هذايا اون فيت شنو يعمل الفوق غادي عندنا لافيشاج تيت اوت اللي هو يتعمل على قطعه بلاستيك ماهوش على الباربريز ديريكتومون افيشي دونك هنا انت كي مثلا تبدا الدنيا اللومينوزيتي نتاعها مش واضحه برشا تنجم تقوي وتنقص اللومينوزيتي وتطلع وتهبط باش هكاك تجي في البوزيسيون دو كوندويت نتاعك انت هنا عندي لو ريغولاتور دو فيتيس وعندي هنا الكومودو اللي نعرفوه كيما عاده افيك لالوماج اوتوماتيك تاع لي فو وكل شيء باهي باش نقعدوا توا في الكهرباء وباش نشوفوا شنو الجو الداخل باهي هيا سيدي دونك هنا نشوفوا l'écran 10 pouces 16 neuvième donc ونشوف هنا لو فولون كيفاش مي بلا هنا en fait منقوب تشوفوا في لو ديامون هذاك لو ديسان اللي نحكيو عليه ديما من بعد عندنا هنا لي كوموند اللي هما فوليوم عندي هنا لو ريغلاج au niveau تاع لي كونتور نشوفوا هنا كيما نعرفوا في لي رياليزاسيون كلهم نتاع دي اس وحتى في بيجو كل هنا هنايا ديفيرونت كونفيغوراسيون كيما تحبهم انت تشوف هنا ونلاحظوا هنا اللي هما يزون روغروبي توت لا بانوبلي نتاع الحاجات اللي مستحقينهم في هاك الاكران الصغرون هذاك نشوفوا على اليمين وعلى اليسار اللي هو اصله في الكراب الترميك نقى من هنا الجوج نتاع ليسونس ومن هنا المانومتر تاع الماء هنا تبدلوا هنا نشوفوا اللي عندي لا شارج من الصفر حتى نشيل ل 100 وهنا الاوتونومي قداش باش تمشي هاك 220 كيلومتر حتى نمشي لين تمشي للستاسيون سيرفيس هذيك الفلاش معناها وقتاش تمشي للستاسيون سيرفيس ثم تصوير الباتريه هنا زرقاء نحكيها ومن هنا عندي شارج ايكو وباور دونك هنا علاش خاطر عندي دي مود اللي نجم نمشي لهم لي مود هذوكم اللي انت كما تشوفوا في الغوط باش نحكيو على كيفاش كهرباء كي تبدا ماشيه وحدها بشوي بشويه في هبطه باغ اكزومبل تولي تشارجي في الباتري نشوفوا الحكايه هذيك هنايا دونك هنا نشوفوا لي باتري قاعدين هما يدوروا في العجل دونك ماشيين عاطين الانرجي للموتور الكتريك اللي هو يدور في العجل وكي نحب نكون نراها كيفاش يولي لونهم اخضر هنا هذا كنت نحكيو عليه في الغوط باكثر ديتاي تو نحطوا لا فيديو اكسبليكاتيف وتو نشوفوها بالحق في الدنيا كيفاش عملنا باهي هذا لافيشاج تاع اوت هاكم تشوفوا فيه ها هو لهنا دونك يوريك نفس اللي موجود هوني ترى غادي باهي نشوفوا هنا يوتيليزاسيون تاع لي كوير كيفاش معناها هنا سور بيكور ومعناها التريتمون نتاعها كيفاش باش نمشي توا للبارتي الوسطانيه
هوني عندي دو بورت جوبلي. عندي زادة حاجة مهمة هنا اللي هي عندي بريز 12 فولت، وعندي بريز هنا اللي هي يو اس بي، وعندي انا كودوار. شوفوا هوني الكودوار نتاعي شوف، وعندي بيه كمان مش خايب بلاستيك وبتاتر تحسوا، مي كمان هنا اوني سور un coudoir central, on ne va pas être en contact معاه. باهي قبيله قلنا لي فيتر الكتريك ما نعرفهمش وينهم، اما en fait ils ont gardé le même esprit اللي مستانسين بيه. دونك هنا الفيرميتور سنترال، وهنا الدو فيتر هذا القدامي وهذا التيلاني كيف منا ومنا. هنا عندنا حاجه اخرى نشوفوا لو تريتمون هنا كيفاش اللي ديامونتي كله، ونشوفوا هنا ليفي نتاعنا الكل نتاع غبري كيما شفناهم في البيبان وكل شيء اللي هو كاينو دو ديامون سيرتي. هنا فخامان اوتوماتيك. هنا عندي لي مود دو درايفينغ مود، هون شوف هوني. دونك كي ننزل هنا يتبدل المود، هنا هاكا تبدل ولا ايكو. تنوريك كيفاش كيتبدل، يعطيني هنا ايكو نورمال ولا سبور. دونك هذوما لي ديفيرون مود. وهما هنا في البارتي وقت نبداو في الكهرباء الكتريك ايش يعملوا ان فيت، يبدلوا لو كومبورتمون تاع كومون ديليفر معناها الانرجي للكهرباء البطاريه، اسكو تعطي الكل ولا تعطي بالطريف. متصور لي في الليكو هي به نمشيو تويكا باش نطلعوا شويه الفوق باش نشوفوا. هنا عندي لا شارج اندكسيون هنا، شوفوا هون بقعه لا شارج اندكسيون، وهنا عندي يو اس بي، وهنا ستارت انجين. دونك من هنا نخدم الكهرباء. نشوفوا كيفاش ديما نفس اكل ليفي اللي هنايا الومنيوم ديامونتي نلقاه هنايا حتى كانوا بالبلاستيك، اما يقعد ديما نفس ليسبري. نطلع هنا نشوف حاجه اللي هما عاملين حتى في البلاستيك نفس ليفي اللي هو هون، جوست هنا معمول افيك du plastique à effet métallique. هنا نشوفوا لي كوموند نتاعنا ميوزيك، في بقعة يعملوا توش بيانو ولا اللي هو جاو عملوا ان اسبري اللي هو في وسط الديامونت هذيك كت الاربعه بلايص يعملوا. اما بون ساعات واحد يقول لي في نتاعهم فيت تنبهر باللي في نتاعهم اكثر منه لي زوي محطوطين في وسطهم يفون بارتي من كل لونسومبل هذاك. معناها جلوبالمون براتيكمون تنجم تقول. اما هنا عندك لي كوموند خاطر ديريكتومون تو كان نمشي ننزل هكايا. هنا لا كليماتيزاسيون اني با بيزون سي مونوزون. دونك رغم اللي الكهرباء سوبوزي بريميوم برشا، اما الكهرباء فيو كو صغيره لي نون با بوزوان دو فيغ الحكايه كيك. باهي هنا نشوف حاجه بور تيرميني. ندخلوا شويه للمنيو اللي هو سا منيو من عائله معناها بيجو، معناها نلقاو كيما في بيجو كيما في هذا فيك دي سبيسيفيسيتي. هنا اللي هو شنو فيو كو الكهرباء ماشيه فيغ لو لوكس وكل، تلقى مثلا لي كونفيغ نتاع الالوان نتاع الكهرباء من داخل كيفاش اكثر شويه، يعني اللوجيسيال il est un peu plus avancé en termes de تبربيش اكثر شويه. دونك رغم اللي هنا عندنا لي دو زون ما راهي مونوزون، معناها كي نبدل يطلع هو بيدو، معناها كان قوي ونقص يطلع نفس الشيء. به دونك هنا ميوزيك كما شفتوا هنا بيان سور عندك الجام الكل، عندك الكليماتيزاسيون باش نرجعوا هنا، عندك من بعد لا نافيغاسيون نشوفوا هنا. دونك جي لا نافيغاسيون، وبطبيعه الامر في النافيغاسيون تدخل المنيو عندك لا بانوبلي الكل. العباد اللي مستانسين بالنافيغاسيون باش يلقاو رواحهم فيسا فيسا. هنا سيزير لادريس، لي ديستيناسيون اللي انت مسجلهم، بوان دانتيغي كتفركس على ريستورون ولا على حكايه. بعد ريشيرش اذا كنت تحب تعمل ريشيرش معناها وحدك تكتب، وكل كريتير دو جيداج ايتينيرير هذاك تعمل. حكينا هذايا في فيديو قبل كيفاش عندك دي زيتاب في بي ال دبليو. بعد شنو عندنا اخر اللي هو كي باش نرجع هنا توا في المنيو نافيغاسيون باش نمشي هنا ريغلاج تاع الكهرباء.
دونك نلقى توت لا بانوبلي دو ستاسيونمون انتي باتيناج تشيك كذا كذا. من بعد هنا باش نرجع دونك حاطين الفوق بالكل خاطر الكتريك هنا. دونك في العاده هنا هذه ما فيها شيء. دونك ترجع تشوف روحك اش قاعد تعمل، ولا اللي بجنبك يبدا يحب يتبع يشوف كوتي ريشارج ثم. هنا بيان سور ابل كار بلاي اي اندرويد اوتو موجودين وميرور لينك. les applications véhicules معناتها ثم toute la panoplie نتاع والكونيكسيون تنجم تردوا ان بوان داكسي انترنت. ونشوفوا هنا الورنين كيفاش حاطينه هنا والتوشي نتاعو باهي بالحق باهي. هنا بطبيعه الامر تنجم تخدم الموسيقى وتسكتها. هنا فوالا دخلناها بعضها. دونك هنا سكتنا. بعد تنجم تنقص وتزيد من هنا. تنجم بطبيعه الامر تعملها طلعت مانيوالمون على الكرون ماشي غاديك ولا على التابلو. دونك هنا عندي لي كوموند ديريكت معناها في بقعه نبربش هنا. دونك ديريكتومون هنا. دونك نشوفوا كيفاش سي سيرتي الكل وباش نكملوا جوست افيك. هاي طلعت ماهيش اكليري. دونك هنا عندي البواط اغون ماهيش اكليري. تو هذه عامله تو يعملوها خليو الحكايه هكاكا باهي مثال شي برا نقولوا ايرور دو جونيس. دونك هنا اش عندي ميروار دو كورتوازي اكليري اي مينوسار افيك دو ليد. دونك هنا لاباس. وبطبيعه الامر هذه حاجه ستاندار عند لو جروب بي اس ا. هنا بطبيعه الامر كله الي ليد شفتوا. دونك توشي وحده بيان سور من واضح. هنا اس او اس تطلب اس او اس، وهنا تطلب دي اس سنتر دابيل عندهم. دونك ينجموا يجيو يعاونوك. بيان سور كوتي باساجي نفس الشيء ميروار دو كورتوازي. ونشوفوا لو تريتمون بالحق هنا جلوبال. بالطبيعه التي اللي عندنا لي زيرباغ القدام لي زيرباغ. دونك عندنا لي زيرباغ ريدو لي زيرباغ معناتها توت لا بانوبلي. تشوفوا كيلكو بلان معناها جلوبال للكهرباء. وسيغمون راكم ريتو زاد كومون سي في هذا كل كيفاش تخدم. عاملين هنا خاطر احنا تو في بقعه باش نكملوا لا فيديو ومورين لي زاتوليي كيفاش يخدموا العباد في وسط لي زاتوليي هذوكم بالحق الاما. دونك نحطوا راكم سيغمون شفتوهم لي فيديو كل شيء مخدوم الاما. وهذا هو لو بلوس نتاع لا مارك دي اس اوتوموبيل في وسط لو جروب بي اس ا. هذه اللي جابوه معناها جديد. وهذيك الديفيرونس من بينات لي رياليزاسيون بيجو سيتروين و دي اس. سيغمون راكم ريتو لي هنا لي تويتر كيفاش معمولين ديسان نتاعهم لي زوي دايراسيون كيفاش. اوني توجور في ليسبري نتاع لو ديامون وشوايروفسكي وكالجو هذاك نتاع الفرنسيس. دونك نقول لكم الى اللقاء في البارتي روت. تبعوا باش تشوفوا بالحق معناها لي ايفولوسيون تكنولوجيك بصفه عامه. ونقول لكم انا تو سويت سور لي سي سور روت وباي باي.